السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرنسا. إذا إن شاء الله غادي نكمل فين وصلنا في آخر الصفحة. وصلنا في الصفحة ماشي وصلنا في الصفحة 28 بحال ديما غادي نقراو النص وغادي نجاوبو على لي كيستيون. Évaluation et soutien. تثبيت يعني تقويم والدعم. J'observe, reconnaître le fait divers, dégager les caractéristiques propres à ce genre de récit. 8 mois de prison ferme pour l'automobiliste qui avait heurté délibérément une femme policière. Le tribunal de première instance de Rabat a condamné vendredi dernier à 8 mois de prison ferme l'automobiliste qui avait heurté délibérément une femme policière chargée de la circulation. Le tribunal a également condamné cet automobiliste à une amende de 1000 dirhams et a versé à la victime une somme de 20 000 dirhams à titre de dommages et intérêts. Selon le procès-verbal de la police judiciaire, la victime aurait essayé de lui interdire de s'engager dans un sens interdit, ce qui a entraîné une vive altération entre les deux femmes. La victime a été aussitôt attaquée par surprise par la prévenue à bord de son véhicule, causant à la plaignante une triple fracture au niveau de la jambe droite, ce qui a nécessité une intervention chirurgicale urgente à l'hôpital Ibn Sina de Rabat. Un certificat médical d'incapacité de 95 jours a été délivré à la victime. L'accusé a été condamné, entre autres, pour usage de la violence à l'encontre d'un fonctionnaire public lors de l'exercice de ses fonctions, refus de présenter les documents de la voiture et conduite dans un sens interdit. دونك النص علاش كيهضر النص كيهضر على في ديفير واحد الحدث اللي وقع حقيقي ان شي وحده كانت كتسوق الطوموبيله وضربات بوليسيه يعني فام بوليسيه وحكموا عليها ب 8 شهور اضافه لغرامه وزيد. دونك قال لك المحكمه الابتدائيه ديال الرباط حكمات الجمعه اللي فاتت 8 شهور على واحد الاوتوموبيليست سائقه السياره. الاوتوموبيليست هو سائق السياره هنا كيهضروا على المراه سائقة السيارة اللي ضربات وقصدت بقوة واحد الشرطية بوليسيين واحد البوليسية. وقال لك المحكمة حكمت على هذا الأوتوموبيليست واحد الغرامة ديال 1000 درهم وعطات للضحية اللي ضربت العيال البوليسية عطاتها مبلغ ديال 20,000 درهم كتعويض الخسارة. ومن خلال ذاك المحضر اللي دارت البوليسية اللي كانت هي لا فيكتيم الضحيه وحاولت تمنع هذيك السيده اللي كانت كتسوق الطوموبيل باش ما تدوز من واحد الطريق الانتيردي اللي ممنوع تدوز منها، فهذيك قرات وقعت واحد المشاجره بيناتهم، واحد النزاع ولا واحد التخاصم يعني بالسبان وبلا هضره. والضحيه حاولت تهاجم الضحيه اللي تهاجمات من طرف هذيك ودارت اللي تشكات انها دارت 3 مرات يعني على مستوى الرجل الايمن جنب دوت يعني الساق الايمن، يعني هذه كيفاش بغات تدوز من الطريق الغير طريق ممنوعه وحبستها البوليسيه فدمرت الطوموبيل وضربتها ورسات لها الساق ديالها 3 مرات يعني قصدات. وهادشي اللي خلاها انا دير عمليه ضروريه مستعجله في الرباط ابن سينا في واحد المستشفى كاين في الرباط سميتو ابن سينا، وعطاوها واحد الشهاده طبيه نوضح الصوره عطاوها واحد الشهاده طبيه انها غير قادره باش تحرك ولا تمشى لمده 90 يوم يعني 3 شهور. لاكوزي اتي كوندامي ومن بعد ما حكموا على هذيك اللي دارت هادشي اضافه لحوايج واحد اخرين انها قصدات تعنف واحد موظف في الخدمه ديالو اللي هي بوليسيه كانت خدامه في الخدمه ديالها. ما كنقصدوش الخدمه ديالها ان هذيك بوليسيه كانت كتقاد مرور وسط راكم كتعرفوا الرومبات تيكونوا فيهم البوليس تيكونوا كيقدوا اشارات المرور وهكا، ولكن الاخرى قصدها تضربها حيت ما خلاتهاش تدوز. واضافه انها رفضت تعطي الوثائق ديال السياره وانها بغات تدوز من واحد الطريق اللي ممنوع ما خصهاش اصلا تدوز منها. هذا واش كيهضر النص. دوزو دابا لي كيستيون اسئله.
résume ce texte en une phrase. لخصوا هذا النص في جملة. السؤال الثاني compare ton résumé au titre et dis ce que tu remarques. نقارنوا التلخيص ديالك مع هذا النص ونقول شنو كتلاحظوا. السؤال الثالث qui est le temps verbal qui domine dans ce texte. مين كنشوفوا دومين اللي كيحكم فاش يقولك طون فيربال اللي دومين شنو هو الزمن اللي كيحكم يعني الزمن اللي كاين بزاف في النص واش باس سامبل ام با ولا في ديفير غالبا غادي يكون الباس سامبل حيت هو تيكون بزاف في ديفير. بوتي جيستيفي سون امبلوا ممكن تعلل الجواب. ونا رابعا سو تكست ايتان في ديفير اكوا لو ريكوني تو. هاد التكست هو في ديفير باش عرفنا انه في ديفير. انو دابا لي ريبونس. جو كومبرون. جاوب ديال السؤال الاول. Le tribunal de Rabat condamné à un prison. يعني قال لك نلخص النص باختصار. قال لك le tribunal de Rabat condamné à un prison d'automobiliste 8 mois qui a heurté une femme policière. المحكمة الابتدائية ديال الرباط حكمت على واحد condamné à un prison على واحد سائق سيارة ب8 شهور ديال الحبس. 8 شهور ديال الحبس اللي قصدات تضرب بعنف واحد البوليسية. الجواب الثاني تيقول لك الجواب ديال السؤال الثاني يعني قال لك قال الريزومي مع مون ريزومي ريسومبل او تيتر يعني التلخيص اللي درت انا مناسب للعنوان داكشي اللي كاين. الجواب ديال السؤال الثالث قال لك لو طون فيربال كي دومين دون سو تكست اي لو باسي كومبوزي اللي قلت لكم كل حاجه عندها الزمن ديالها وكل حاجه عندها الطون مخصص ديالها. بالنسبه لي كونت في باكو فرونسي كنديروا الباسي سامبل وكنديروا الباسي سامبل كاين واحد الزمن واحد اخر ما عقلتش عليه. هنا بالنسبه لي فرونسي بالنسبه للفي ديفير كندير باس كومبوز حيت كل حاجه وعندها الزمن ديالها باش نكونوا متفاهمين. وقال لك شنو كيعلل على حقيقه لو باسي كومبوزي اكسبريم اون اكسيون دون لو باسي. لحقاش باسي كومبوزي كيستعمل في واحد لاكسيون في واحد الحدث اللي كان في الباسي. دونك هنا كنهضروا الفي ديفير والفي ديفير كنستعملوا فيه بزاف في الباسي كومبوزي. جواب ديال السؤال الرابع il s'agit d'un fait divers réel cité dans un journal son article est court. حنا قلنا بانه في ديفير ولكن باش عرفنا علاش لحقاش السيتي مذكور في واحد الجريده دون ان جورنال والعنوان ديالو قصير سون ارتيكل قصير. وبحال ديما كيف تنقول لكم ها الارتيكل ماشي الارتيكل اعتذر هذا لا سورس ها هو يعني ماب دابري لوبينيون دو ديمونش 25 جانفي 2004 ماخوذ من جريده جورنال التاريخ. واضافه الى ذلك تيكون الارتيكل النص قصير صافي. ندوزو دابا التمرين الثاني اللي هو جوبسيرف كيهضر على طونجي. اذا ندوزو للنص الثاني اللي هو كيهضر على طونجي. كيف ديما نقراو النص اون جوا لي كيستيون. قالك جوبسيرف reconnaître un récit historique dégager les caractéristiques de ce genre de texte. Tanger. Les Carthaginois ont fondé la ville de Tanger au 4e siècle avant Jésus-Christ. Envahi par les Vandales, puis vers 700 par les Arabes. Tanger est conquise en 1471 par les Portugais. Elle est libérée par Moulay Ismail en 1684 et devient en 1786 la capitale diplomatique du royaume chérifien. Après de nombreux affrontements, notamment franco-marocains, visant à contrôler ce point stratégique. L'empereur allemand Guillaume II y fit en 1905 une déclaration en faveur de l'indépendance du Maroc. En 1923, Tanger est déclarée zone internationale. En 1922, l'encadrement policier est confié à l'Espagne. Et le gouvernement du territoire est assuré par un corps législatif international. Profitant de la défaite française de mai 1940, l'Espagne occupe la ville jusqu'en 1945. En 1956, à l'occasion de la proclamation de l'indépendance du Maroc, la ville est rattachée au royaume. تروح النص كيهضر على طنجة. قال لك القرطاجيين اسسوا هذه المدينة ديال طنجة في القرن الرابع قبل المسيح وكانت احتلت من طرف لي فوندال اللي هما الولدان وفي 700 قبل الميلاد من طرف العرب. وأصبحت طنجة في
1471 احتلت من طرف البرتغال، وولات واحد الوقيته طنجة حرة، يعني مدينة حرة، من طرف مولاي إسماعيل في 1864، ورجعت في 1786 عاصمة دبلوماسية للمملكة الشريفة. après de nombreux affrontements، من بعد شجارات كثيرة، نطموا خاصة الفرنسيين والمغاربة، فيزون أكونترولي، إن كتهدف إلى متابعة هذه النقطة الاستراتيجية. والإمبراطور الألماني غيوم الثاني اللي في 1905 علم أنها غادا تكون أفضلية ديال الاستقلال ديال المغرب، ولكن 1923 طنجة ديكلاري زون انترناسيونال. في 1923 طنجة كتعتبر منطقة عالمية، وفي 1926 هذاك التأطير الأمني كونفيا لإسبان تعطى لإسبانيا. Et le gouvernement du territoire est assuré par un corps législatif international. Donc طنجة ولاو حامينا البوليس، ولكن غادي يحكموها اسبانيا. اوكي، من بعد قال لك اللي امنوها بزاف ديال الناس من مختلف دول العالم، كل واحد من جاي، ولكن بروفيتون يعني تستغلت من طرف خسارة الفرنسية في 1940، ورجعت اسبانيا عاوتاني اللي كانت حاكمة هير طنجة، ولات حاكمة حتى إداريين، ولات مكلفة حتى إداريين وحاكمة الإدارات ديال طنجة في 1945. 1956 بمناسبة إعلان عن الاستقلال المغرب، أصبحت المدينة تنضم إلى المملكة. Encarta 2003. Eh bien, de les questions, je comprends. De quoi parle-t-on dans ce texte? علاش كنهضروا في هذا النص؟ السؤال الثاني. Ce texte est un récit historique. هذا النص هو سرد أو حكي تاريخي. أشنو اللي كيدل عليه؟ السؤال الثالث. Qu'est-ce qu'est le destin d'un récit d'aventure? أشنو كيميزو على السرد المغامرات، يعني السرد اللي فيه المغامرة. ندوزو لي كيستيون. هما قال لك السؤال الأول. Dans ce texte on parle d'un récit historique de طنجة. السؤال الأول كنهضروا على ورد السرد حكايي اللي كيهضر على طنجة، يعني التاريخ ديال طنجة تقريبا. السؤال الثاني قال لك التكست هو النص التاريخي، شنو اللي كيدل عليه؟ هو اون سيت نومبروز دات اللي ذكرنا فيه بزاف ديال التواريخ، كلاسي منظمين ومرتبين باغ اوردر كرونولوجيك، يعني مرتبين بالترتيب الزمني. ثالثا اشنو اللي كيميزو على السرد ديال المغامرات؟ هو ان الحدث التاريخي كنذكروا فيه دي زيفينمون احداث حقيقيه، ولكن الحدث ديال المغامرات كنذكروا فيه حوايج اللي خياليين. هادو هما الفرق. يعني فاش كنهضروا على شي منطقه ولا على شي دوله ولا على شي مملكه، راه كنذكروا ضروري التواريخ. راه ديجا قبل في الفيديو السابق قلت لكم التعريف ديال لوردر كرونولوجيك، يعني ايتين سويتش دي زيفينمون دون لو طون، يعني التعريف ديال الترتيب الزمني هو عباره عن تتبع الاحداث في زمن. اتفقنا؟ يعني فيما نقول لكم راه غادي نهضروا على شي نص تاريخي ولا شي حدث تاريخي، غادي ندخلوا الاحداث شنو وقع في هذا العام والعام الاخر والعام كنهضروا كاع الاحداث والتواريخ. داكوغ، دابا ندوزو للصفحه الاخرى ديال الكونجيغيزون. évaluation et soutien. Maîtriser les outils. Maîtriser la formation et l'emploi du passé composé. Conjugue dans le texte نصرفوا في هذا النص كيسوي اللي تابع لي فيرب entre parenthèses، افعال اللي كاينين في الباسي كومبوزي. Un régisseur d'une société sortir de son bureau avec la paix des ouvriers. Elle prend les escaliers qui mènent au sous-sol. Elle sortir sa voiture et partir vers le chantier où l'attendit son adjoint. Mais à la sortie de la ville, elle avoir un mal de tête insupportable. Elle rebroussait chemin pour rentrer chez lui. Tout le monde pensait à un vol. ندوزو حنا نخرجو. هنا هو ان ريجيسور دين سوسيتي اس سورتي. هنا كنعرفوا بان الفيرب سورتير كيتصرف مع لوكسيليير اتر افواغ في دقه وحده. كيفاش؟ تقول لي كيفاش؟ انا الفيرب سورتي فاش كنديرو يعني انا اللي خرجت، جو سوي سورتي، انا خرجت، جو سوي سورتي دو لا ميزون دو لا كلاس دو سوق، انا خرجت.
ولكن إلا درنا الفيرب sortir في الباسي كومبوزي مع لوكسيليير افواغ انا خرجت نقولوا جي سورتي ما فواتور جي سورتي مون شيان خرجت الطوموبيله ديالي خرجت الكلب ديالي ولكن لو فيرب اتر انا اللي خرجت كون تعقلوا على هذه النقطه de son bureau avec la paix des ouvriers elle a pris les escaliers شي واحد قال لك خرج من البيرو ومن بعد مشى خد دروج ولا سلالم كيمينو الصال على sorti sa voiture ها اللي قلنا لو فيرب sortir مع لو فيرب avoir هو خرج الطوموبيله ديالو الا sorti sa voiture et est parti مشى vers le chantier où l'attendait son اللي كان كيتسناه شي واحد مي على sortie de la ville ولكن في الخروج من المدينه elle a eu mal de tête بحال بقى كيضرو راسو insupportable وما بقاش كيتحمل Elle a rebroussé chemin pour rentrer chez lui. وعاود رجعوا. Elle a rebroussé chemin pour rentrer chez lui. عاود رجع لبلاصتو. Tout le monde a pensé à un vol. وقال العالم بدا كيفكر. السؤال الثاني في conjugaison قال لك conjugue sur ton cahier اتصرف في الدفتر ديالك les verbes suivants au passé composé. À la première personne du singulier. اتصرف في الدفتر ديالك هاد الافعال في الباسي كومبوزي ولكن انتبهوا à la première personne يعني je première personne du singulier اللي هي je بلا اس فاش كنسمعوا première personne du singulier اللي هي je puis emploie-les dans les phrases وديرهم في الجمل اوكي هنا قال لك هاو لو فيرب le verbe essayer passe composé essayer مع première personne du singulier j'ai essayé la nouvelle bicyclette de mon ami جربت البيكاله الجديده ديال صاحبي فعل ثاني interdire j'ai interdit à mon petit frère de toucher mes vêtements يعني حذرت ولا منعت خويا الصغير ما يقاش ليا حوايجي الملابس ديالي j'ai fleuré une maison pour la fête le verbe fleurir au passé composé j'ai grandi à Casablanca كبرت في كازا le verbe grandir je suis sorti de la maison à 8h خرجت من الدار مع 8 je suis condamné à améliorer mes résultats pour réussir يعني تعدمت ولا تحاكمت باش انني نقد النتائج ديالي باش ننجح دونك الا ما نجحش بحال غادي يعدموني ولا غادي يقتلوني فهمتيني هادشي اللي بغا يقصدو هما كمثال هذا غير كمثال دورة كامل كامثله ندوى نمشيو للتكست employer correctement les temps du récit identifier les compléments d'objet direct COD et le complément d'objet indirect COE دابا نستعمل COD اوكي نكملو فين وصلنا هاد التمرين هذا نعاودو نخدموه اعتذر يمكن هذا شي تمرين وعاودتو ما قلتش حيت كنت موقف الفيديو كنصايب شي حاجه المهم نعاود ماشي مشكل التمرين اللي درناه وعاودناه باش كلشي كيستافد فين هو ها هو ناقش التمرين معاود جوج مرات راه ماشي مشكل اوكي هنا قلنا ان ريجيسور دين سوسيتي est sorti de son bureau avec la paix des ouvriers خرج من البيرو ديالو et après les escaliers qui mènent au sol ومشى خد الدروج elle a sorti يعني sa voiture خرج الطوموبيله ديالو et est parti vers le chantier où l'attendait son adjoint mais à la sortie de la ville elle a eu mal ملي كان خرج من المدينه كان ضرو راسو ومبقاش كيتحمل insupportable من بعد Elle a rebroussé chemin pour rentrer chez lui. Tout le monde a pensé à un vol. صافي ورجع لبلاصتو. هنا قال لك التمرين الثاني غادي نديرو جمل هاد الكلمات هادو في التمرين الثاني نصرفو باسي كومبوزي اعتذر عرفت البالي ديما تنقول باسي مشى بالي مع الباركو ما كنخدم فيه بزاف الجمل غادي نصرفوهم في الباسي كومبوزي ولكن على بروميير بيرسون دو سينغولي فين نسمو على بروميير بيرسون دو سينغولي اللي هي شنو اللي هي je كيما كنسمو لا بروميير بيرسون دو سينغولي اللي هي je صافي اتفقنا اوكي هنا جي اسيي لا نوفيل بيسيكليت دو مون امي جربت البيكاله الجديده ديال صاحبي جي انتردي ا مون بوتي فرير دو توشي مي فيتمون حضرت ولا منات خويا الصغير باش ما يمشيش ليا الحوايجي جي فلوغي اون ميزون بور لا فيت درت واحد الدار بالنسبه للحفله جي غروندي ا كازابلانكا كبرت في كازابلانكا جو سوي سورتي دو لا ميزون ا 8 خرجت من الدار مع 8 جو سوي كونداني ا اميليون مي ريزولتا دونك غادي نتعدم ولا غادي نتحكم الا ما قدرتش النتائج ديالي هنا يعني هذا غير تعبير مجازي يعني بحال مثلا ما حفظش ما جاش غادي يتفاهموا معايا والديا هنا درت هذيك الجمله وما عطاوني كونداني درتها انا اوكي
دونك ندوزو لنا employer correctement les temps du récit, identifier le complément d'objet direct et le complément d'objet indirect. COD و COE. COD و COE ديجا خدمت بالدرس اللي قبل وغنديرو بعجالة وبالزربة. COD شنو هو؟ هي الكلمة اللي حنا كنعرفو حنا جملة كتكون من فعل فاعل مفعول، يعني سيجي فيرب كومبليمون. مثلا جو مونج لا بوم، انا كناكل التفاحة. جو مونج لا بوم، فهمتوني؟ دونك فاش انا قلت جو مونج لا بوم، السوجي هو جو، مونجي هو الفيرب، لا بوم هو الفعل. ولكن قلت لكم جو في الي او السوق، هذيك او السوق ولا الا فوري مشيت للسوق الغابة، راه ذهبت الى، هاي بالعربي تنقولوا ذهبت الى. دونك جو جو في الي او السوق. ولكن جو ريفيز مع السوق، انا اشرح الدرس عادي، ما فيش حرف الجر، صافي. هاد الدرس ديجا خادمو. وكيف قلت لكم اللي كيتبع معايا فيديو راه كيفهم، واللي ما كيفهمش راه كنعرفو ما كيتبعش معايا. انا كنشرح كلشي بالتدقيق وبالديتاي. هنا فاش خرج لك الجمل قالك نسطرو على السي او دي، لا ندورو على السي او دي ونسطرو على السي او اي. انا الصراحه ما بانش لي السي او اي ما قلب عليهم، ولكن الا بالكم نتوما السي او اي اني ماشي مشكل. السي او دي كاين لا ري مابلي و لا جون في. دابا امبلويي زانديكاتور بور ديزيني ان مومون. لي زانديكاتور مؤشر الزمان باش نحددو واحد المومون راه ديجا قريناهم. يعني نقدر نقول لكم مانتونون جو ريفيز مي ليسون، انا حاليا اراجع دروسي. مانتونون حاليا، دابا كتعني مؤشر الزمان، كتعني لانديكاتور دو طون. جو ريفيز مي ليسون، انا حاليا كراجع الدروس ديالي. جو ريفيز مي ليسون. اوكي دونك جو ريفيز مي ليسون. الا قلت لكم دومان جو ريسيغي غدا غادي ينجح، هذا مثال. يعني هذوك مؤشرات الزمان. بالنسبه باش هنا في التمرين عطينا جوج انواع. قال لك لا دوري دو لاكسيون. قال لك السؤال نعطيو جوج جمل اللي فيهم لا دوري دو لاكسيون. لا دوري دو لاكسيون مده الحدث. مده فاش نقول مده راه نقدر نقول لكم شهرين، 3 شهور، شهر، عام، عامين، الحياه كلها كيسمى مده الحدث. لا دوري يعني مده، يعني طولتها، مده يعني مده طويله. وفاش نقول لكم لو مومون دو لاكسيون وقت الحدث، صافي. هاي دغيا كتسال وهادي طويله يعني مده الحدث. انا نعطيو جمل، انا عطيت جمل من عندي. قال لك لي زيليف اتيود توت لاني، التلاميذ يدرسون العام كله، يعني الدراري تيقراو العام كله. هاي توت لاني كتسمى لا دوغي دو لاكسيون، مده الحدث، يعني مده، يعني واحد المده طويله. ولا فانا نقول لك ماشين سو يوتيوب ادوري توس لي موا دو سيت اني، لاشين ديالي في يوتيوب، قناه اليوتيوب دوزات جميع الاشهر في هاد العام. ادوري توس لي موا دو سيت اني، صافي. يعني دوزات واحد الشهور كاملين في هاد العام هذا، يعني من بديتها وانا دابا باقي خدام عليها. اتفقنا؟ دابا ندوزو لحاجه واحده اخرى اللي سميتها، باش نقاد الكاميرا، والحاجه واحده اخرى اللي سميتها لو مومون دو لاكسيون. لو مومون دو لاكسيون هو لحظه الحدث. واللي قلت لكم اون سو مومون جي بريباري مي لوسون. اون سو مومون انا حاليا كنوجد الدروس ديالي. اون سو مومون حاليا جي في اون اكسيدون ا 7 شفت واحد لاكسيدون، واحد حادثه سير مع السبعه، يعني عاد لحظه الحدث، اللحظه اللي وقع داكشي. ولكن كيف نقول لكم مده راه طويله، صافي. دابا ندوزو هنا اون بو فوتي ماروك. ندوزو هنا لي كيستيون الاخرين. قال لك هنا employer des indicateurs pour désigner un moment ou préciser un point du temps. دوما كنت كنشرحهم، هذا درناه. هنا جاوبوا على لي كيستيون هما هادو. قال لك à quel âge peut-on voter au Maroc؟ اش من عام اللي تقدر تصوت عليه في المغرب، يعني بحال تكون انتخابات كتمشي كتصوت. à quelle année êtes-vous né؟ اش من عام فاش زاديتي. pendant combien de temps pensez-vous rester ici؟ شحال ديال الوقت انت كتفكر تجلس هنا. دونك هادو كاملين جاوبت عليهم. هنا هما، لا ماشي هادوك، هما on peut voter au Maroc à l'âge 15 ans. انا درت غير مثال، يعني نقدروا نصوتوا في المغرب في العمر ديال 15 عام. à l'âge 15 ans. je suis né le 4/6/1991. انا تزاديت في 4/6/1991. je pense rester ici presque une heure، يعني كنفضل نبقى هنا شي ساعه تقريبا. دونك انا عطيت جمل ودخلنا فيهم لانديكاتور دو طون، ماشي شي حاجه صعيبه. s'exprimer par écrit، نعبروا بالكتابه. شنو قالوا لنا في السؤال؟
قال لك rédige un fait divers à propos d'un accident où on doit trouver des réponses aux questions. ولا نوجد واحد في ديفير اللي فيه واحد لاكسيدون ولا نقدروا نجاوبوا هاد الكيستيون كي كوا كون او كومون، يعني شكون، علاش، امتى، كيفاش، واين. اوكي انا درت واحد الفي ديفير ديجا هذا خدمو، راه خديتو من عندي، بدلت شي حاجه. بالنسبه للفي ديفير اللي كيعرف يكتب في ديفير مزيان، اللي ما كيعرفش تمشي لجوجل ودير كخير عن في ديفير واش كتبوا. كيف قلت لكم هاد الاسئله ما عندوش علاقه بيا، غير انا كنعاونكم. انا درت واحد الفي ديفير لجندارم. بونجور، veuillez me présenter votre permis de conduire et d'assurance s'il vous plaît. الجدارمي قال لي عافاك، واش تقدر تقدم لي رخصه السياقه هو تيقدر لاسيورونس من فضلك. لوطوموبيليست ساير وي بيان سور، قال لي بطبيعه الحال. لو جندارم قال لي vous savez pourquoi vous êtes arrêté. قال لي عارف علاش انت موقوف، يعني علاش وقفتك. ويقول لوطوموبيليست نو با دي تو لا. ويقول جندارم vous avez heurté un passant hier soir. قال لي اختي انا ضربت البارح بقوه شي واحد، ضربت الطوموبيل. لوطوموبيليست يقول لي موا نو انا لا، ما يمكنش الله ودي، ما يمكنش تقول جندارم انت شتك. Le gendarme est inutile de contester, vous êtes sanctionné de points sur. قال لي جدارمي انا كنت موقوف وانا درت هاد الجريمه. اوتوموبيليست قال لي مي جو ني با فريمون با في هاد اتونسيون. قال لي ساير ولكن انا ما ديتش البال، هذا واحد في ديفير ديجا انا كتبته في واحد التمرين قبل وعاود كتبته حيت منه شي حاجه، هذا كتكتبو من عندك ماشي عاش. اوكي على الاقل الا ما كنتوش كتعرفوش تكتبوا لي في ديفير ولا غير سي هيستوريك الحدث التاريخي، على الاقل تعرفوا انكم تخرجوا لي كيستيون، تعرفوا انكم امتى ديروا لامبارفي، تدربوا من غير هاد الفيديوهات اللي كنحط انا. تكونوا جالسين في الدار كتبوا جمل في باسي كومبوزي، كتبوا جمل في الانديكاتور دو طون، صحوهم، على الاقل تعرفوا ديروا شي حاجه. اوكي دابا نكملوا فين وصلنا على الفي ديفير ياك. سؤال تاني تيقول une grande manifestation sportive est organisée dans ta région. واحد المظاهرة ديال الرياضية اللي تنظمت في المدينة ديالك. عطي واحد الارتيكل عليها اللي بان في الجورنال. دونك غادي تهضر على واحد المناظرة ولا واحد المظاهرة اللي يعني كولتوريل سبورتيف رياضية، يعني شنو وقع وهكا. تعطي واحد الارتيكل صغير. انا كتبت شي حاجة ما باش نطول بزاف، ولكن كتبت شي حاجة. هو الارتيكل بحال العنوان، ماشي عنوان ولكن بحال كتكتب واحد النص. Ma région a organisé une grande manifestation sportive où il y avait des personnes importantes. Il y avait aussi des enfants, des adolescents et des jeunes, comme vous connaissez que tous ces gens aiment ce genre de ces manifestations qui sont sportives. C'est pour cela qu'elles ont bien organisé. Prenons par exemple le terrain qui est bien décoré. يعني قالك المنطقه ديالي نظمات واحد المظاهره كبيره ورياضيه اللي جمعوا فيها بزاف ديال الناس مهمين، بزاف ديال الاطفال والشباب وكل شيء اللي كتعرفوا نتوما هذا النوع ديال الناس اللي كيبغيو المظاهرات الرياضيه. وهذا الشيء علاش تنظمات مزيان. مثلا نعطيكم مثال بالنسبه للتيران حتى هو كان مزوق ومقاد الى اخره. دونك بحال هذا النص تقدروا تكتبوه ولا تغيروا فين داير انا ايل بالضمائر كاع ماكنتش تعرف، تاخذوا شي موضوع. انا مثلا انا درت هنا مثلا سبورتيف ديال نتا كولتوريل، ماشي سبورت رياضيه ديال كولتوريل. اذا القاكم في حلقه جديده ان شاء الله وفيديو جديد ان شاء الله. وما تنساش بارطاجيو مزيان، لاشي مع صحابكم صحاباتكم. وراه بغيتكم توصلوني ل 5000 يعني 5 هكا دابا راه 3800 مابقاش هي بزاف صافي. وما تنساوش بارطاجيو لاشين مع لي زامي دراري بنات. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف.